سلام، مرحبا بكم في قناة طاليا. ان شاء الله تكونوا كامل بألف ألف خير. اليوم راح نديكم معايا في جولة في هذا ال magasin اللي فتح جديد في سانتيتيان. La plupart تاعكم يعرفوه، Best Price، كان في ليون ومعروف بزاف ناس يعرفوه. شوفوا شوفوا الغاشي كيفاه كي رحنا نهار الاول، فتح samedi، فتح البارح. الغاشي كارثة. انا ما كنتش نعرفه من قبل، صاحبتي هي اللي نعتته لي. كاين في ليون ويجيب حوايج هايلين بزاف و le prix تاعهم يعني ما نحكي لكمش، le prix ناقص ناقص بزاف. هو c'est un magasin تاع déstockage. اللي ما يعرفوهش راهو جاي هنايا في مونتيو، ماهوش بعيد خلاص على ستيل، جاي في Bibi Neuf القديم، وين كاين Bibi Neuf بكري هنايا في مونتيو، موش بعيد على ستيل. تلقاو la page تاعهم تاع الانستغرام، ثم تلقاو l'adresse وين جاي. راح نصور لكم هنايا كامل واش جابوا. هو magasin تاع déstockage وكان بزاف حوايج ما لقيناهمش parce que احنا ما دخلناش مع الاولين، والناس راهي تهز، يعني يهزوا يعمروا ب les chariots tellement les prix تاعهم هايلين. وهنايا ما فهمتش علاه التليفون تاعي ما حبش يصور les prix، قد ما نقرب ما يديرش ال focus على الاخر le prix. المهم نصور لكم انا les produits اللي كاينين وتقدروا تشوفوا les prix في la page تاعهم تاع الانستغرام. وكاين بزاف الماعن، معن تاع الاتراك والماعن هذوك اللي نحوسوا عليهم حنايا وال prix تاعهم طايح. وثاني فيه la décoration تاع الدار، كاين des meubles، كاين la décoration وكاين بزاف الماعن وحوايج هايلين بزاف بزاف. يعني كما راكم تشوفوا في la vidéo، بلا ما نحكي لكم، لو كان تلقاوهم في بلاصة اخرى تلقاو les prix تاعهم غاليين. هاد la qualité تاع الماعن. كما العادة نحب ديما نشارك معاكم جديد، واي حاجة استفدت منها انايا نشاركها معاكم. بصح يعني ال week-end ننصحكم ما تروحوش parce que الغاشي بزاف. وكيما حكاو عليه كي كان في ليون، انا jamais رحت له، اول مرة كي كان في ليون قال لك الغاشي كارثة، يعني ما تقدروش كيفاه تدخلوا. وجبنا ساعتين وحنا نستناو، يعني انا شقيت شقيت ما قلت نكمل ندخل باه نصور لكم la vidéo وتشوفوا جديد وش جاب le magasin هذا. واذا اول مرة تشوفوا la vidéo تاعي ما تنسوش الاشتراك في القناة والضغط على الجرس، هكا دائما يلحقكم كل الجديد. وما تنساوش ثاني تدعموني باللايكات وشجعوني شوية في les commentaires، هكا باه نزيد نصور لكم فيديوهات اخرى ان شاء الله. واذا تحبوا تشوفوا la page تاع le magasin راني راح نطاقيه في الانستغرام. راهو ما هو اشهار ما والو، ما كان حتى حاجة، صورت لكم برك باه تستفادوا حتى نتوما كيما استفدت انا. انا الحق ما شريتش حاجة كبيرة، يعني نهار الاول رحت غير باش نصور، ما قدرتش نشري مع الغاشي وكلش، بالسيف لا صورت هذه la vidéo. كاين الغاشي كارثة، يعني ما تقدروش كيفاه تتحركوا، même في la caisse كاين الغاشي، يعني الغلطة رحت النهار الاول. المهم شوفوا في les stories تاعي تاع الانستغرام راح نطاقي لكم la page تاعهم وروحوا شوفوا كاين les produits كامل في la page. انا خليكم تشوفوا الجولة وتشوفوا واش كاين. الاسعار اسمحوا لي ما قدرتش نصورهم كامل، المهم تشوفوا برك واش كاين. كاين حوايج ب 1 اورو، كاين حوايج ب 2 3 اورو، يعني les prix طايحين بزاف بزاف par rapport لواش نلقاوهم برا، même قل من ال marché. Voilà، نخليكم تشوفوا باقي الجولة ونتلاقاو في النهاية تاع la vidéo. كانت هذه هي الجولة تاعنا، ان شاء الله تكون عجبتكم، واذا عجبتكم ما تنساوش تشجعوني باللايكات وب les commentaires، وما تنساوش تبارطاجيو la vidéo تاعي هكا باه يستفادوا منها ناس واحد اخرين. انا نخليكم ونتلاقاو في فيديوهات قادمة ان شاء الله. سلام.